فرج الهموم، لا تنتظر أبدا ثناء. مهما مرت السنون لا تقل فتى الأوان، نغرس فيأكلون، هذه هي سنة الزمان. هيا لتصنع الآن، لنجعل أرضنا بيتا جميلا. لا فرحتنا. حيينا ضحكات الحجة، ضحكات الحجة، حيينا ضحكات الحجة. من يقينا لا مستحيل بالأمل، آمن يقينا. الله يجعلنا خدم لكم مشان تضغط علينا.